شكون يعرف الساندويتش تاع الطون؟ انا ما كانش على بالي بلي بزاف بنين هكذا، بصح من نهار ذقتو برا وليت كي ما يكونش عندي الوقت غاصبه خارجين برا ما نتحتموش ناكلو ماكله برا نديه معايا. شوفوا بنه على بنه، راح يكون من اروع ما تذوقتم. هيا نفوتوا المقادير. بسم الله. راح نسبقوا نحضروا الطون. هنا حكمت الطون تاع الزيت، صفيته مليح من الزيت تاعو، ومن بعد خلطت له زوج مغارف معمرين مليح تاع المايونيز. اللي يحبها بطريقة صحية يدير fromage frais ثاني راح يجي مليح، وش هو اللي يحب البنه يديرها بالطريقة اللي حنديرها انا. بهذه الطريقة خلطوا مليح هذاك الطون باش ما يبقاش طروفه طروفه. ندير رشه تاع الفلفل الكحل ورشه تاع الثوم بودر. هنا زدت شوية اعشاب منسمه ونخلط هذه المكونات بالطريقة اللي راكم تشوفوا فيها. اللي يحب الحرارة يضيف شوية تاع الهريسه، اللي ما يحبهاش يستغنى عليها نهائيا. هنا نخلط والمكون راهو هايل وواجد وبزاف بنين، تقدروا تذوقوه دوكا تلقاوه déjà راه بنين. نفوت للخبز تاعي، افتحوه نحيولو هذيك البابه اللي لداخل، وهنايا دهنتو مغرفه صغيرة تاع المايونيز. تقدروا تدهنوه بالفرماج كما قلت لكم، كل واحد حر وشي. وانا درتو كيما ذقتو برا، درتو بنفس الطريقة هما هكذا داروه. وندهن هذاك الطون بالطريقة اللي شفتوها، ومن بعد ندير سلطة قطعوها رقيقه شوية بهذه الطريقة، اغسلوها ومسحوها مليح من الماء، ما ديروها شوية تقطر راح تفزت لكم كلش. ومن بعد نزيد شوية تاع الطماطم قطعوها مربعات بهذا الشكل. انا ما كانش عندي ال maïs، ثاني يديروا فيه زروديه مرابيه ويديروا فيه الخيار. وهنايا درت البيض مشرشم، قطعوه شرائح بهذه الطريقة وديروه. ومن الفوق خلاص راح ندير sauce samouraï، تجي بزاف بنينه، تعطي له بنه وحرارة هايلة. وهنايا الساندويتش تاعنا راه واجد. كما قلت لكم تحبوا تضيفوا زروديه مرابيه والخيار وال maïs، يجي واحد البنه ما شاء الله. وثاني تقدروا تزيدوا الهريسه. هنا الساندويتش تاعي راه واجد، من اسهل واروع ما يكون. على بالكم في رمش عين يوجد ويقنعوا بزاف بنين، surtout كي تخرجوا تاكلوه برا واو. ما تضلي طيبي الدجاج، ما تضلي طيبي اللحم وتضلي تحشيه في الخبز، ديري الطون راح يجيك بزاف بنين. كيما قلت لكم انايا ذقتو برا وعجبني بزاف، ووليت دائما نحضره. يعني كي يكونوا خارجين وعلى بالي بلي وقت الغدا برا ندير هذا الساندويتش، تجي بزاف هايل. نتمنى بزاف انكم تجربوا لانه راح يعجبكم. وما تنساوش تخليوا لي رايكم في التعليقات، راني نقرا التعليقات تاعكم، وديروا لي j'aime شباب كيما نتوما.